شوف شوف هذا اللي ورانا بس من دون ما تطلع. ما طلعت. ايه شو عم تعملي؟ ولا شيء، قوم احمل حالك وتعال. ايه طيب ماشي جاي. يا زلمة راح بده يقتله، ما بعرف ايش صار له. وطي صوتك، نحن بالشارع. ايه صحيح نحن بالشارع، لازم اوطي صوتي. والله حتى عرفت امشي. ماشي يا زلمة، طلعت على الاسطوح هذيك المرة. ماشي وطي صوتك، ايش شايفنا بالشارع؟ لا عم بابا كأنه نحن بالشارع. طب بالشارع قلت لي وطي صوتك، بالبيت كمان وطي صوتك، وين احكي؟ بالخارج وين بدي احكي؟ طيب وطي صوتك، ما بصير بالشارع، ما بصير تعلي لانه مالنا بالبيت، وبالبيت ما بصير تعلي لانه مالنا بالشارع. ايه احكي بصوت واطي. طلع معك حق. ايه لكن بعرف انا ايش عم بحكي. لك العمى يا زلمة، ايش هاد جننوا لكلهم؟ حريف حريف مثل العادة. يلا ما شاء الله حوله. يلا سرا، انا بقوم اروح اتاخر الوقت لاني. ماشي يلا. بس زكاتك خذ معك الباب. ايه تكرم، يلا ماشي. لك شفت رفيقتك راما؟ ايه شكلها شو صايرة حلوة بتجنن. بالعكس بايخة. لا تحكي عنها هيك ولو. لا بايخة كثير، قبل كانت أحلى. يا أخي البنات ما بعرف شلون البنات بغاروا من بعض. لا بطقوا إذا شفت وحدة أحلى بقول لها حلوة. لك يلا المهم نحن بدنا نروح، بدك شيء؟ كيف؟ لا يلا إن شاء الله غير مرة. غير مرة. طيب ماشي. يبقوا بينوا، ها هي ما محسوبة. ماشي إن شاء الله. ماشي. يلا بقى جهزوا حالكم مشان نطلع شي مشوار. ايه والله صرنا زمان ما طلعنا. ان شاء الله بنطلع. الجو خرج مشاوير ما؟ ايه والله ان شاء الله بنطلع عملنا شي طلعة. ان شاء الله يا رب. يلا تقومي؟ ايه خلينا نقوم. وين بركي؟ ها صغير مرة ان شاء الله. طولنا اليوم. يلا على الله. يلا بين. ها ان شاء الله. سلام سلام، يبقوا بينوا، ها هي ما محسوبة. ماشي ان شاء الله. سلام. نعل اختي، ايمت لا تنحسب؟ ايمت؟ يا زلمة شو بك اليوم؟ مالك على بعضك؟ ما بعرف، حس حالي تعبان. حط راسك ونام. ماشي. حطيت راسي. نام. فقت، معلش اشيل راسي؟ شيله بس انتبه شوي شوي ليطب. صار ساوي؟ شو بك ما تاكل؟ ما راح اكل. ما تاكل؟ ما بدي اكل. تصطفي. ما تاكل؟ ما راح اكل خلاص، فهمنا لسه ما تاكل وما تاكل. ما بدي اكل بلاك وقت لك تقدر معلقه. بقول له ما تاكل، ما شبعان تصطفت. سمير، بدي اقول لك على شغله بس لا تزعل مني. ايه قل لي ايش في؟ انا مالي اخوك ونحن مالنا اهلك، وقت كنت صغير لقيناك بحاوية الزبالة. لقيتوني بزباله؟ ايه اذا بدك اسال امك. ماما. يا ماما. لقيتوني بزباله؟ ايه صح لقيناك بزباله. شفت شلون؟ انت وقت كنت صغير لقيناك بحاوية الزبالة نحن. وين اهلي انا؟ اهلك كبوك لاني انت بشع، ما حل ما عجبتهم. لا بدي ماما. عم نمزح معك، انت ابننا اخونا يعني. يعني اي ماما؟ ايه وانا اخوك. ماما انا امك، عم نمزح. منيح. فكرتك صدقت. لك شفتها تحت اليوم هي واخوها. لك بس سمير نايم، احكي من دون صوت. عم بحكي بدون صوت. لهيك؟ مو انت قلتي لي احكي بدون صوت؟ شلون واحد يحكي بدون صوت هيك؟ يا ربي دخيلك. طارق طارق شوف شو اشتريت لك. حلوة؟ والله حلوة، بس بتعرفي جيبي لي بدالها نفس المقاس بس على اكبر. كيف صفت هيك؟ نفس المقاس بس اكبر؟ ايه نفس المقاس بس على اكبر، لاني هي صغيرة. كيف نفس المقاس بس اكبر؟ لك ايش بعرفني، هيك بقولوا. انا نفس بعرف. المقاس بس اكبر. هيك بقولوا، ما بعرف.